طبعا مبارك مصمم ان نركب داخل هاي السيارة. يلا، لا لا، تفضل حبيبي، تفضل قبلي، تفضل قبلي حبيبي. لا محمد. أبي أوريكم. انا بترياني فهد صدق. اوب. يلا. وعندي موتر صغير صغير، ولا لا ليت ولا لا ليت، انا بالليت مالي شغل، اذا صار المغرب بضوي. ابضوي في وسط البيت، ويمي نقل اكسر، وانت يمك هالكثر برميت. مها، يلا عاد يا مها. تفضلي يا مها، تفضلي تفضلي على قصر. والله العظيم احلى سياره. يلا يلا، يا سلام يا سلام يا سلام. عاد مها اركبي عاد، خفي. واي يا مها. مستحيل، وهذا متاكد بيوصلنا، ما بيوقف ربع الطريق. بديت اللي تقول مها. محمد. يلا go with this car to سبيساتي. We will go to the سبيساتي to Mister سبيساتشي. لا حبيبتي، مو بالسيارة هي، مو بالسيارة هي، اللي داخل السيارة حبيبتي، يا حبيبي يا حب. فيها اللي داخل السياره. اقول الحب. هلا. هات نظرة من بعيد. مبارك اعطيني نظرة. مبارك. مبارك اعطيني نظرة حبيبي، حبيبي اعطيني نظرة. تعرف شو ذكرني مبارك؟ مبارك مبارك، تعرف شو ذكرني؟ حبيبي. هلا. تعرف شو ذكرني؟ اول ما انا poor people. الحاب. هلا ابو سالم، ها حبيبي. كلمي وينك؟ سواقنا، قولي له احنا رايحين سبيساتشي. احنا رايحين سبيساتشي. سبيساتشي. في التاكسي. ايوه، لوموزين لوموزين. يلا سبيساتشي، ها ام محمد. تخيلوا. يلا. مخيني من فوق لتحت. سبيساتشي. بس والله العظيم حلوه هاي الرحله. شفتوا لابسه ساري طول في AC، AC في؟ لا لا لا، ما نبي AC، نبي جو والله. لا، على كيفك، في، you have AC. لا حبيبي، على كيفي طبعا. Quickly come. ما في الا دفايه، تبي الدفايه؟ بعدين هاي ساعتي، شوفوا انا لبستها عشان التاكسي. الله عجيب بصراحه. وي دخل في حلجي غاز ولا بترول ولا ما اعرف ايش. هذه ساعتي قطعه واحده في العالم، بس مو عشان اتبزى، لا لا، حشاء حشاء، اشهد انكم عندكم خير اكثر مني ان شاء الله. سمعوا، بس عشان انا لبستها عشان اركب التاكسي. اسمع مبارك، انا ما انت فكر انا خوف؟ ها. انت مع انا حبيبي، انا افكر خوف؟ لا. انا ما في خوف، انا بطل، ما انا بطل. كفو، شجاعه. كفو. انت في خوف؟ ما في خوف. مها. انت في خوف؟ طبعا في خوف. من شو؟ العمر واحد. يا ويلك من الله، هاي حرام سيارة عليك. مضبوط هذه. تجنن السياره والله العظيم حبيبي. بالبيت. ايش رايك نخلي سياره حق مها واحنا كلنا نروح نتنقل في هذه؟ والله باقي. فتره قعدتنا في واجب. مومباي، بما ان نحن مددنا يومين. ترى ابو سالم ما ينزل من التاكسي، على طول كله في التكاسي. يا ويلك من الله، يا ويلك من الله، والله ما يرضى لي في ابو سالم مبارك. ايوه. الحين احس ان احنا في بومبي حبيبي. ايوه. والله حبيبي. يلا بالليل بنركب حنطور. Okay، لا انا ابك. توك توك توك. اي بكره ركبني الصبح مبارك وناكل بوراتا. اسمع. جابك يا مها، طار العجاب. اسمع، ناكل بوراتا مع شو؟ سبجي. مع كيما. سبجي سبجي. طالع عند هاي اللي فوق حبيبي. رايك. مبارك، شوف اللي فوق حبيبي. ضيع، yes، left left. Left left. Left بابا. بسم Left. الله الرحمن الرحيم. بغى يدعمنا هذا، left يا Left يا left. هذا اللي طولها وهي قصيره. بس ما عليه حبيبي، حلو حلو حلو، انا مستانسه، اهم شيء انا مستانسه، صح؟ صح. خلاص انا مستانسه. خلاص خلي ينزلنا ونكمل مشي. سأله ليش ما عندك مبارك foundation؟ حبيبي حبيبي، هلا حبيبي. انت خوف؟ انا ما في خوف، انا في خوف من الله بس. انت في خوف؟ انا ما في خوف، انا في خوف من الله، من انت بعد. Straight straight، جقه جقه جقه، direct جقه. كم دقيقة ابو محمد؟ Kulaba area क्या क्या؟ يقول لك كلها area ولا اي area، اعطيني اطلع له. جاكرتا يا بابا. Kulaba Causeway. You know سبسبشي؟ يا نمونة اه. يا نمونة. اقدر اقدر. ما بدك نمونة، يا نمونة. مبارك مبارك، شو يا نمونة؟ اقول له ابغى هني يعني. او درجة او درجة. درجة. ايه. عاد لا تقول له كلمة ولا شيء يقوم يوقفنا نص الشارع. او درجة وكوت. هاي مو مثل هذاك اللي يفتح لنا الباب، هذا يفتح لنا الباب ينزلنا. الحين صح ولا لا؟ صح صح. هذا اللي بيعلمنا الصراط المستقيم. يلا امشي يا حبيبي. Very good. وين؟ يمين يسار وين؟ Left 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 left. ايوه، طيب الشوارع يضبطونها، ما في هني كلها concrete الارضيه. يا سلام، الهند قاعدة تتطور يا جماعة بشكل عظيم. اليوم الاكل، المطعم اللي اكلنا فيه اللي في الهند، كلكم روحوا كلوا فيه، خطير خطير قسم بالله، لذيذ لذة مش طبيعي. وعليكم بالشوكلت الاخير. ايه، وكرشنا مو بكلكم تروحون، احنا تصير الزحمة فوق بعض، الله يخليكم. هذا شوية احسن متطور. تاكسي. شو هذا؟ التاكسي. تبين تاكسي متطور انت؟ Right. يعني على إحنا الاقل ما انظف من اللي احنا راكبين. لا، اللي راكبينه شو فيه؟ आगे you اتقي الله مها. Go right. يعني ايش سويت انا؟ اقول الحقيقة. لا لا، قولي الحمد لله. اول مرة في حياتي اشوف حنطور في اثنين حصان، واحد من اللي ورا يدز العربة. لا مبارك، هذا احتياط اللي ورا، يعني الاولاني ممكن يعني يتعب ولا شيء يصير بدلونه. مستحيل، هاي شيء جديد علي. شوفوا شوفوا الهند محلاها. حلوة. اقول لحظة لحظه، بحط message. شوفوا مباني الهند، شوفوا شوفوا، احنا في بومبي يا جماعة، في بومبي، احنا في بومبي. راح نرجع بعد بومبي عقب كم شهر، اقل من 3 شهور بنرجع نستانس. شو اسمه حبيبي الشارع اللي كنا فيه؟ شارع الحب. احلف. اي والله، عشان كذا احنا البارحة مشينا فيه. من البارحة واليوم كله. واحنا من البارحة لليوم، البارحة مشينا على ريولنا واليوم مشينا في التاكسي. كل ما نضيع نروح صوبه بابا يرو برابر. Wait wait wait. برابر مبارك علي. مضبوط، ايوه، بيض الله وجهك. برابر بيض الله وجهك، يعني انا عادي اقول لك برابر على هالمجهود. على هالمجهود والسفره الحلوة. شجعه. ولا برابر، يلا برابر، يلا برابر. الله المستعان المستعان. ما شاء باقي لنا الله. كم؟ والله يمشي المنظره في المنظره. اي والله ما شاء الله. شيل السيارات هذه نتفه نتفه، انا اقدر اشيلها بروحي من ورا. يا اخي ودونا سبساتشي بسرعة. لا، اقول لو شافك سباساتشي نازله من التاكسي إيه ما يدخلني. إيه لا، بيدخلني طبعا، طبعا بيدخلني. سبساتشي يهمه التاكسي ولا يهمه انا؟ انت. انا ال queen. والنعم. بيتك وين؟ بديت قمازه، بديت القمازه، اوه بديت القمازه. انا لا تحاتيني في ديتك، انا تعرفني. كفو كفو. ايه حبيبي، كفو من رباك، بديت روحك. المشكلة تخيلوا الباب السيارة اقول يفتح. انا وياك وياك، خليني وياك، ما اقدر بلياك، تعرفني احبك، ما اريد ما اريد. عاد ليش بسم الله. الله. أيوة، والله. يلا بابا جلدي کرو، جلدي کرو، جلدي کرو بابا، جلدي کرو. لا ابوي خليك. ايه straight straight بابا. बहुत शुक्रिया بابا، बहुत शुक्रिया. الله Right. ايش قلت؟ برابس؟ Right. برابس Right. ولا برابس؟ خليه يروح يمين يمين ابو محمد قول له. برابس ما عندي مانع اشتري سيارة برابس. برابس ها. ولا برابر؟ انت قلت برابس برابر، ايش دراني بالحروف اللي تقولها؟ شو الحروف اللي تقولها مبارك؟ برابس. شو برابس؟ برابس؟ برابس إيه. لا قلت شيء ثاني. برابر. कैसे है भाई؟ Hello. How are you? Good? How are you? Yeah. Fine? Okay. You take my sister with you? ها؟ ايوه دبي. دبي، ايوه دبي، UAE، UAE، ابو ظبي، ابو ظبي. ايه دبي، ابو ظبي، UAE. You from where? Best country in the world. انت من بومبي. Very good. What you work? You work what? اساله وين What وين work? تشتغل؟ Job job. Job. تلاقيه مدير، هذا تلاقيه مدير كبير. اه ها؟ من الهند. طبعا اللي عمر بريطانيا هم استعمروهم الانجليز 400 سنه. هذا يكلمك مبارك، يكلمك، طبعاً. يطالعك ويكلمك. وجع. Yes, left. حبيبي خليك مركز في الشارع، ابوي انت. خلاص صار ابوي. قريب اصلا، هو هني على اليسار يمكن. خلاص خلينا نزلنا ابو محمد. لا لا ما في. خلاص نزل، وصلنا. لا لا لا، بعد باقي 500 متر، تمشين 500 متر. ينزلني انا هني عادي. لا. اخاف عليك، قول له اخاف عليك. لا انا بنزل. والله بيسرقونك يا بيحطونك داخل هذا ما حد ال box. بيسرقني ولا شيء. لا امان، الهند امان، امان ربي امان. ايش في هذا متكي على السياره ولا ايش قصته؟ محمد تكفى ما يقدر يمشي. يا حليله خليه، عطى زياده يبا، عطى زياده. يلا يلا. مشكور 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 مشكور.